عارف انت لما تكون عايش في قاره باكملها بتفتخر بمهاجم واحد لانه بيلعب في برشلونه، وفجاه تكتشف ان في مهاجم كان بيلعب في دوري الدرجه الثانيه في فرنسا في 2001 وهوب بدون اي مقدمات ينتقل لاكتر من نادي، وفجاه في 2004 تلاقيه بيمضي مع تشيلسي احد اقوى مشاريع العالم ساعتها. لا ومش كده وبس، لا ده بعدها انت تكتشف ان هو مش مجرد لاعب عادي وهياخد له سنتين بمستوى استثنائي وهيختفي، لا ده عنده استمراريه وبيقدر يسجل من اي مكان وفي اي وقت وتحت اي ظروف. وبالنسبه للتخاذل فهو ملوش مكان في شخصيته، لانه لاعب قدر بعدها مش بس يكون اسطوره في افريقيا وتشيلسي، لا ده كمان وصل انه يكون جزء من تاريخ نادي من اعرق واقوى الانديه في العالم. دروجبا اسطوره يستحق كل الكلام ده اكيد، انما قصته بقى بدات ازاي وانتهت فين ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. دروجبا من مواليد ابيجان سنه 78، بدايته بقى كانت في ناشئين نادي تركوان الفرنسي، وتحديدا لما والدته طلبت من عمه انه يعيش معاه في فرنسا عشان يبدا بدايه صحيحه. ولكن المشكله هنا ان دروجبا ساعتها كان بيلعب مدافع، وده اللي خلاه بعد سنه واحده ينضم لنادي الفيل ويقعد معاهم سنتين، وبعدها برضه ينضم لناشئين نادي ايفان ويقعد معاهم سنتين، ومع بدايه سنه 93 ينضم لنادي ليفولو، النادي اللي قدر يصنع من دروجبا من مجرد مدافع الى مهاجم شرس وقوي، واللي بيهم دروجبا قدر يكون واحد من اهم اسباب فوز النادي بدوري الناشئين سنتين ورا بعض. وطبعا النتيجه لده ان يجي نادي لومان يطلب انضمام اللاعب، وفعلا دروجبا ينضم لناشئين النادي في سنه 97، وبعد ظهوره بمستوى افضل من المتوقع النادي قرر تصعيده للفريق الاول، وفعلا بعد اقل من سنه يتم تصعيده للفريق الاول ويقعد معاهم موسم 97 98 في رحله البحث عن الفرصه المفقوده، لدرجه انه ما يشاركش غير مباراتين فقط طول الموسم. ولكن بقى البدايه الحقيقيه كانت في الموسم اللي بعده، وتحديدا بعد ما دروجبا عرف ان عنده مولود، وبيها اكتشف ان في مسؤوليه جديده عليه، وده اللي خلاه يتجنب الطريق الدراسي اللي كان بيمشي فيه مع كره القدم. وطبعا ده ساعده جدا في انه يركز في كره القدم، والنتيجه لده انه يقدر يشارك في 32 مباراه ويسجل 7 اهداف ويصنع هدف وحيد، واللي بيها يكون واحد من اهم اسباب وصول فريقه للمركز الثامن في الدرجه الثانيه من بعد ما كان معرض للهبوط في الموسم الماضي. المهم في الموسم اللي بعده يحصل هبوط في مستوى دروجبا بشكل غريب، لدرجه انه وصل لمرحله ان في عدم اقتناع من المدرب بامكانيات دروجبا، وده اللي خلاه ما يشاركش غير 13 مباراه فقط ويسجل هدف وحيد طول الموسم. ولكن لو اتكلمنا عن العوده للطريق الصحيح فبالتاكيد هتكون في الموسم اللي بعده، واللي هيسالني ازاي هقول له ان دروجبا قدر يكسب ثقه المدرب تاني، لدرجه انه كان بيشارك لحد نهايه الدور الاول شبه اساسي، وكمان كان قدر يسجل 5 اهداف. وده بقى اللي خلى نادي كونجون اللي بيلعب في دوري الدرجه الاولى الفرنسي يطلب التعاقد مع اللاعب، وفعلا تتم الصفقه ويكمل الدور الثاني معاهم عشان يكون شارك في 35 مباراه بين الفرقتين ويسجل 10 اهداف ويصنع هدف، وده مهم وكل حاجه. ولكن الكارثه بقى كانت في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه دروجبا قرر ينفجر ويظهر باداء شبه اسطوري، لدرجه انه شارك في 38 مباراه سجل فيهم 20 هدف وصنع 3، وساعتها مش بس يكون ثالث هدافين الدوري، لا ده كمان قدر يقود الفريق للوصول للمركز السابع من بعد ما كان محتل المركز ال 16 في الموسم الماضي. وطبعا النتيجه لادائه ده هو عرض من احد اكبر الانديه في فرنسا، واللي هو كان مارسيليا، واللي قرر يدفع ما يقرب من 6 مليون يورو مقابل التعاقد مع صاحب ال 24 عام، وفعلا يتم انضمامه موسم 2003 2004 يكون الاول له معاهم. الموسم اللي فيه دروجبا اثبت للعالم كله انه مش لاعب عادي، وانه يستحق يكون في دوري اقوى من الفرنسي. واللي هيسالني ازاي هقول له ان في الموسم ده دروجبا شارك في 55 مباراه سجل فيهم 32 هدف وصنع 7، واللي بيهم مش بس يكون ثالث هدافين الدوري، لا ده كمان يكون احد اسباب وصول مارسيليا لنهائي كاس الاتحاد الاوروبي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل في مباراتين ليفربول في دور ال 16، وبعدها يتمكن من التسجيل في الفوز على الانتر، وبعدها مارسيليا يصعد لمواجهه نيوكاسل في قبل النهائي. والمباراه الاولى ساعتها كانت انتهت بالتعادل السلبي، عشان في المباراه الثانيه دروجبا يعبر عن نفسه ويسجل ثنائيه بها يصعد مارسيليا لمواجهه فالنسيا في النهائي. وعلى الرغم من ان مارسيليا كان بيقدم اداء قوي جدا الا ان فالنسيا قدر يحسم المواجهه ويتوج باللقب على حساب مارسيليا. ولكن كل ده ما ينفعش ينسينا ان دروجبا مش بس كان في التشكيله المثاليه في فرنسا، لا ده كمان يكون افضل لاعب في الدوري، ويكملها بان هدفه في الجوله ال 18 اللي كان ضد مونبلي يكون هدف الموسم، والنتيجه للعظمه دي يكون عرض من تشيلسي اللي قرر يدفع ما يقرب من 38 مليون يورو مقابل التعاقد مع المهاجم الاوفواري، وفعلا تتم الصفقه اللي بيها دروجبا يكون اغلى تاني لاعب في تاريخ الدوري الانجليزي بعد واين روني. ولكن مشاركه دروجبا في الدوري الانجليزي ده معناه ان الموضوع هيختلف شويه، لانك كنت بتلعب في الدوري الفرنسي فجاه هتلاقي نفسك بتلعب في اقوى دوري في العالم. ولكن من اهم سمات دروجبا هي كانت الشخصيه اللي بيها مع اول موسم له في الدوري الانجليزي قدر يشارك في 41 مباراه يسجل فيهم 16 هدف ويصنع 8، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز تشيلسي بالدوري لاول مره بعد غياب 50 سنه والثاني في تاريخ النادي. لا ومش بس كده، ده كمان يكون احد اسباب صعود تشيلسي لكاس الرابطه، وتحديدا بعد ما قدر يصنع هدف في الفوز على اليونايتد في قبل النهائي، واللي بيه يصعد تشيلسي لمواجهه ليفربول في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدخول الاكسترا تايم، عشان تيجي الدقيقه 107 دروجبا يسجل هدف التقدم لتشيلسي، واللي بيه تشيلسي يتوج بكاس الرابطه. عشان بعد العظمه دي دروجبا يبدا موسم 2005 2006 بالمشاركه في 41 مباراه ويسجل 16 هدف ويصنع زيهم، وساعتها يبدا الموسم بمباراه السوبر المحلي ضد ارسنال في المباراه اللي تسجيل فيها دروجبا ثنائيه يكون سبب في تتويج تشيلسي باللقب، وبعدها يكمل يكون واحد من اهم اسباب فوز تشيلسي بالدوري الثاني على التوالي لاول مره في تاريخ النادي، عشان مع نهايه الموسم تجي له استدعاء للمنتخب في افريقيا، البطوله اللي فيها دروجبا قدم اداء كبير جدا وقدر يكون واحد من اهم اسباب وصول المنتخب للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف في الفوز على المغرب وعلى ليبيا. وحتى لما المنتخب
المنتخب صعد لمواجهه نيجيريا في قبل النهائي، دروجبا سجل هدف الفوز، وليبي كوت ديفوار يصعد لمواجهه مصر في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، ولكن ساعتها تألق الحضري يحسم اللقب لمصر. ولكن بغض النظر عن ده، دروجبا ساعتها يدخل تشكيل الموسم في القاره، لا وكمان يفوز بجائزه افضل لاعب في القاره. عشان بقى بعد العظمه دي دروجبا يبدا موسم 2006 2007 بالمشاركه في 60 مباراه ويسجل فيهم 33 هدف ويصنع 11، واللي يكون واحد من اهم اسباب فوز تشيلسي بالاف اي كاب، وتحديدا في مواجهه تشيلسي باليونايتد في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول للاكسترا تايم. عشان بعدها دروجبا يسجل هدف الفوز في الوقت القاتل واللي يتوج تشيلسي باللقب. لا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، ده لسه اداء دروجبا في كاس الرابطه، البطوله اللي فيها دروجبا سجل في الفوز على استون فيلا ونيوكاسل، ويكمل بتسجيل في ويك كامب في قبل النهائي. عشان بعدها تشيلسي يصعد لمواجهه ارسنال في النهائي في المباراه اللي تقدم فيها ارسنال في بدايه المباراه. عشان بعدها يجي دروجبا يعمل ريمونتادا ويسجل هدفين الفوز باللقب الثاني في نفس الموسم على قد دروجبا. عشان بعد اللي عمله ده مش بس يدخل التشكيل المثالي في الدوري، لا ده كمان يكون الهداف ويكملها بلاعب الموسم في تشيلسي، بالاضافه انه يكون افضل لاعب في كوت ديفوار متفوقا على يايا توريه. عشان بقى بعد نهايه الموسم الافضل في تاريخ دروجبا يرجع يبدا موسم 2007 2008 بشيء غريب جدا، وتحديدا بعد ما عرف ان مورينيو هيمشي، وساعتها طلع بتصريح ان في حاله ان مورينيو يمشي هو كمان هيمشي، وكمان حدد انه متجه لريال او برشلونه او ميلان او كده. ولكن بعدها طلع يعتذر وده جميل وكل حاجه، ولكن الاعتذار الحقيقي بقى كان في ادائه في الموسم ده، وتحديدا بعد ما قدر يشارك في 32 مباراه وعلى الرغم من اصابته بتمزق في العضل واللي بسببها غاب شهر ونص، الا انه قدر يسجل 15 هدف ويصنع 7. ولكن الناس اللي متابعاني هتبقى عارفه الموسم ده كان عامل ازاي. ولكن المضمون ان الموسم ده كان من اصعب المواسم في تاريخ تشيلسي الحديث، واللي هيسالني ليه هقول ان تشيلسي بدا الموسم بالخساره من اليونايتد في كاس السوبر المحلي، وبعدها يخسر من توتنهام في كاس الرابطه، ويكملها بخساره الدوري بفرق نقطتين عن اليونايتد. ومش بس كده، حتى في دوري الابطال البطوله اللي فيها دروجبا قدم اداء مميز جدا وقدر يسجل في الفوز على فالنسيا وشالكا وروزبورج، وحتى في قبل النهائي قدر يسجل هدفين في الفوز على ليفربول، واللي بيها تشيلسي يصعد لمواجهه المان يونايتد في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح. ولكن ضياع انيلكا ركلته ساعتها يهدي البطوله للمان يونايتد. لا ومش بس كده، بعدها تجيله استدعاء للمنتخب في افريقيا 2008 البطوله اللي فيها دروجبا تالق وقدر يسجل في الفوز على بنين ومالي وغينيا عشان يصعد لمواجهه مصر في قبل النهائي في المباراه اللي تالق المنتخب المصري فيها يتسبب في هزيمه كوت ديفوار برباعيه، واللي بقى يرجع كوت ديفوار يلاعب غانا على المركز الثالث. ولكن على الرغم من صناعه دروجبا هدف الا ان غانا يفوز بالمركز الثالث، ودروجبا ساعتها ما يخرجش من الموسم غير بانه افضل لاعب في كوت ديفوار ويكون في التشكيله المثاليه للقاره الافريقيه. عشان بقى بعد النهايه العصيبه دي دروجبا يرجع يبدا موسم 2008 2009 بالمشاركه في 42 مباراه ويسجل 14 هدف ويصنع 5، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الركبه اللي بسببها غاب ما يقرب من 5 شهور عن الملاعب، واللي بيها سكولاري بدا يعتمد اعتماد اكتر على انيلكا. ولكن على الرغم من كل ده الا ان دروجبا قدر يكون من اهم اسباب وصول تشيلسي لنهائي الاف اي كاب، وتحديدا بعد تالقه في مواجهه ارسنال في قبل النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 84، وتحديدا لما دروجبا قرر يتدخل وسجل هدف الفوز في الوقت القاتل واللي بيه يصعد تشيلسي لمواجهه ايفرتون في النهائي في المباراه اللي بدات تشيلسي بالتاخر بهدف للويس سا في الدقيقه الاولى، ولكن بعدها ثنائيه دروجبا ولامبرد تقود تشيلسي بالعوده في المباراه والتتويج باللقب. عشان بعدها على الرغم من غياب دروجبا في اغلب اوقات الموسم الا انه قدر ساعتها يفوز بجائزه افضل لاعب في القاره الافريقيه للمره الثانيه. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه دروجبا قرر ينفجر حرفيا ويعمل اعلى معدل ارقام له في مسيرته، وتحديدا بعد ما شارك في 44 مباراه سجل فيهم 37 هدف وصنع 16، يعني مشارك في 53 هدف في 44 مباراه. وده بقى مش معدل كبير، لا ده معدل اسطوري، وده ساعد تشيلسي جدا في الفوز بالسوبر الانجليزي، وبعدها دروجبا يتالق ويكون هداف الدوري وكمان ينضم للتشكيله المثاليه للبطوله، واللي بقى يكون من اهم اسباب تتويج تشيلسي بالدوري. وطبعا كل ده كوم، واداء دروجبا في الاف اي كاب ده كان كوم تاني. واللي هيسالني ازاي هقول ان دروجبا ساعتها سجل هدف وصنع الثاني في الفوز على كارديف سيتي في دور ال 16، وبعدها استمر تشيلسي لحد مواجهه استون فيلا في قبل النهائي في المباراه اللي انتهت بثلاثيه لتشيلسي ودروجبا كان سجل هدف فيها. عشان بعدها تشيلسي يصعد لمواجهه بورتوسموس في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد برضه ما دروجبا يقرر يتدخل ويسجل هدف الفوز، واللي بيه تشيلسي يتوج باللقب الثالث في نفس الموسم. ولكن سوء الحظ في الموسم ده كان في مشاركاته مع المنتخب سواء في كاس العالم او افريقيا، وده لانه على الرغم من انه سجل هدف في الفوز على غانا في افريقيا الا انه خرج في بدايه المشوار ضد الجزائر. وحتى في مشاركاته في كاس العالم تسجيله هدف مع البرازيل وصناعه الثاني ضد كوريا ما يكونش كافي في صعود كوت ديفوار اللي خرج من الدور الاول. عشان بعدها بقى دروجبا يرجع يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 46 مباراه ويسجل 13 هدف ويصنع 19، وتشيلسي ساعتها يبدا الموسم بخساره السوبر ضد اليونايتد ويكملها بخساره الدوري ضد نفس المنافس، واللي بقى ينتهي موسم صفري من كل الجهات. وده بقى يزعل دروجبا جدا، والصراحه دروجبا كان زعله وحش. واللي هيقول لي ازاي هقول له ان القصه بدات في الموسم الجديد واللي هو كان موسم 2011 2012. او الموسم ده بقى دروجبا بدا بالمشاركه في 46 مباراه وسجل فيهم 11 هدف وصنع 5. وانا عارف انك هتقول لي ان تشيلسي ساعتها نهى الدوري في المركز السادس، وده صحيح وكل حاجه، ولكن لما نيجي نتكلم عن الاف اي كاب هنلاقي ان على الرغم من ان دروجبا شارك في 3 مباريات فقط الا انه قدر يكون من اهم اسباب فوز تشيلسي باللقب. وده طبعا مش لانه سجل هدف في الفوز على توتنهام في قبل النهائي، لا، ولكن لتسجيله الهدف الثاني في مباراه النهائي واللي كانت ضد
ضد ليفربول واللي بيها يكون سبب في تتويج تشيلسي باللقب. وطبعا كله كوم ومشاركاته في دوري ابطال اوروبا ده كوم تاني. البطوله اللي فيها دروجبا قدر يقود تشيلسي للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف ضد باير ليفركوزن وفالنسيا ونابولي، وحتى لما تشيلسي واجه برشلونه في قبل النهائي هو سجل هدف في الفوز على برشلونه ب 3-2 بمجموع المباراتين، وده اللي بيه تشيلسي يصعد لمواجهه بايرن ميونخ في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 83، وتحديدا بعد ما مولر يسجل الهدف القاتل واللي بيه اقترب اللقب من بايرن ميونخ. ولكن قوه شخصيه دروجبا ساعتها كان ليها راي تاني، وتحديدا بعد ما قدر يسجل هدف التعادل في الدقيقه 88 واللي بيها يستمر التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، ومع اهدار شفاينشتايجر لركلته يدخل دروجبا يسجل الركله الاخيره واللي بيها يتوج تشيلسي بدوري الابطال لاول مره في تاريخه على يد دروجبا اللي كان رجل مباراه النهائي ساعتها. ده يكملها بمشاركاته مع المنتخب في افريقيا، البطوله اللي فيها دروجبا تالق وقدر يقود المنتخب للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف الفوز على السودان في المباراه الافتتاحيه، وبعدها يسجل ثنائيه في الفوز على غينيا في ربع النهائي، واللي بيه يستمر المنتخب لحد مواجهه زامبيا في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح. ولكن ساعتها اهدار كولو توري وجورفينيو ركلتهم يهدي اللقب لزامبيا، ولكن برضه دروجبا يخرج بهداف البطوله ولعب الموسم في كوت ديفوار. ولكن الغريب بقى كان ان مع نهايه الموسم نفوجئ باعلان تشيلسي رحيل دروجبا بعد نهايه عقده، وهوب بعدها نعرف ان دروجبا يعلن انضمام لنادي شنغهاي الصيني، وفعلا يتم انتقاله ويقضي معاهم الدور الاول بالمشاركه في 11 مباراه ويسجل 8 اهداف ويصنع 2، ومع بدايه الدور الثاني يقرر يرجع اوروبا، ولكن المره دي تكون عن طريق نادي جالاتا سراي، وفعلا يقضي معاهم باقي الموسم بالمشاركه في 17 مباراه ويسجل 6 اهداف ويصنع زيهم، واللي بيهم يكون واحد من اسباب فوز النادي بالدوري. وساعتها على الرغم من انه شارك في الدور الثاني بس الا انه قدر يفوز بلعب الموسم في تركيا، وعلى نفس الخطه دروجبا يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 36 مباراه، وعلى الرغم من اصابته في الفخذ اللي تسببت في غيابه شهرين الا انه قدر يسجل 14 هدف ويصنع 7، ويبدا الموسم بدور رئيسي في فوز جالاتا سراي على فنربخشة في مباراه السوبر، المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول للاكسترا تايم، ومع حلول الدقيقه 99 يدخل دروجبا يسجل هدف الفوز في الوقت القاتل واللي بيه يتوج جالاتا سراي بالسوبر التركي، وبعدها النادي يكمل في وقت اصابه دروجبا ويفوز بكاس تركيا. ولكن لو اتكلمنا عن اهم تفصيله في الموسم ده فبالتاكيد هتكون في مواجهه فنربخشة، وتحديدا في مباراه الدور الثاني، المباراه اللي فيها انتشر الهتاف العنصري من جمهور فنربخشة ضد دروجبا وايمانويل ابويه، والغريب بقى ان ما كانش في رد فعل من الاتحاد التركي ضد الجماهير والنادي، وطبعا النتيجه لده ان دروجبا يقرر الرحيل، وده غريب وكل حاجه. ولكن الاغرب بقى ان بعدها على طول تشيلسي يعلن في بيان رسمي عوده دروجبا، وطبعا ده متوقع في وجود مورينيو، وفعلا تتم عوده دروجبا للنادي ويقضي معاهم موسم 2014 2015 بالمشاركه في 40 مباراه ويسجل 7 اهداف، وتشيلسي ساعتها يفوز بثنائيه الدوري وكاس الرابطه. ولكن عشان نتكلم بصراحه دروجبا ما كانش ليه دور كبير، والنتيجه لده ان مع نهايه الموسم وتحديدا في مباراه ساندرلاند دروجبا يعلن ان دي المباراه الاخيره له مع تشيلسي، وساعتها يبدا المباراه بشرط القياده، وبعدها يخرج مصاب بعد 30 دقيقه عشان بعدها يتاكد مغادرته للنادي اللي فيه سجل 104 هدف واللي بيهم يكون الهداف التاريخي للافارقه في الدوري الانجليزي، وبالمناسبه الوحيد اللي حطم الرقم ده كان محمد صلاح في عام 2021. ما علينا، المهم مع نهايه الموسم يقرر يقبل عرض مونتريال الامريكي ويقضي معاهم الفتره من يونيو 2015 لحد يناير 2017 بالمشاركه في 41 مباراه ويسجل 23 هدف ويصنع 7. ولكن لو اتكلمنا عن اهم لقطه له مع النادي فبالتاكيد هتكون لقطه البدايه بانه قدر يسجل هاتريك مثالي، والهاتريك المثالي ده معناه انه يسجل هدف برجله الشمال ورجله اليمين والثالث كان براسيه او العكس، واللي بيه يكون اول مره في تاريخ الدوري الامريكي لاعب في بدايته يقدر يعمل ده. المهم بعد نهايه عقده مع النادي يستمر بدون نادي لحد ابريل 2017، وتحديدا بعد عرض نادي ارسنج الامريكي، وفعلا يقضي معاهم الفتره من ابريل 2017 لحد ديسمبر 2018 بالمشاركه في 26 مباراه ويسجل 16 هدف ويصنع 5. ولكن لو اتكلمنا عن اهم لقطه له مع النادي فما اعتقدش ان هيكون في اهم من هدفه الصاروخي اللي كان من كره ثابته، والجميل هو احتفاله بالطريقه دي وهو في سن ال40. ولكن على الجانب الاخر مع نهايه عقده يقرر الاعتزال بعد ما قدم مسيره اسطوريه بيها يستحق يكون مش بس واحد من افضل اللعيبه في تاريخ تشيلسي، لا ده كمان يستحق يكون واحد من افضل 5 لعيبه في تاريخ القاره السمراء. وده بقى اللي ياخدنا الارقام واللي فيها شارك مع الانديه في 687 مباراه ما بين الدوري الانجليزي والفرنسي وغيره، واللي سجل فيها 301 هدف وصنع 126 وفاز فيهم مع جالاتا سراي بالثلاثيه المحليه، ومع تشيلسي بالدوري 4 مرات من اصل 6 فاز بيهم النادي في تاريخه، لا وكمان يفوز ب4 اف اي كاب و3 كاس الرابطه، لا واكمالا يفوز بكاس السوبر الانجليزي 4 مرات، وطبعا ده غير تتويجه بدوري الابطال لاول مره في تاريخ النادي. وده بقى مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 89 مباراه ويسجل 61 هدف ويصنع 11، وطبعا ده كله كوم، والقابه الفرديه دي كوم تاني اللي زي ما انت شايف كده لا تعد ولا تحصى. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.